يا الفوت الدنيا باردة فوت فوت ده احس لابس معرفة يا طلع تمرض فوت متجوزوني اللي ما تجوزوني ما نجوز يا ولد بتتجوز يا خي والله ما عاد اقدر يعني فوت طلع تمرض اه ما ادري تتجوز حد كده اريد اتجوز الله لا يوفقك يا الله لا يوفقك فوت فوت خلاص تعال شو قمت يا يا الفوت الدنيا باردة فوت فوت ده احس لابس معرفة يا طلع تمرض فوت متجوزوني اللي ما تجوزوني ما نجوزوني يا ولد بتتجوز يا خي والله ما عاد اقدر يعني فوت طلع تمرض اه ما ادري تتجوز حد كده اريد اتجوز الله لا يوفقك يا الله لا يوفقك فوت فوت خلاص تعال شو قمت يا